في 3 أشخاص هيتعمل عليهم القرعة. شخص ممكن يفوز بأسبوع، وشخص ممكن يفوز بيوم، وشخص ممكن يفوز بشهر. وده طبعا الشهر ده هيكون إذا تساوت يعني هو الشخص نفسه اللي فاز في المسابقة تحت كل الفيديوهات. أما إذا كان في أكتر من شخص في منافسة فساعتها هنعمل القرعة إنه نشوف مين فيهم هياخد الأسبوع، ومين هياخد اليوم، ومين هياخد الشهر. المسابقة هي عبارة عن المشاهدة للفيديوهات والتعليق تحت الفيديوهات، وآخر تعليق هيكون التعليق أسبوعي، يعني من الجمعة للجمعة. يعني التعليق عشان النهاردة إحنا الحد، فالتعليق المرة دي المسابقة هتبقى من الحد للحد، وإن شاء الله بإذن الله رب العالمين هتتقفل يوم الحد اللي جاي في نفس الميعاد اللي أنا نزلت فيه الفيديو دلوقتي. هدور تحت الفيديوهات اللي أنا هحطها في صندوق الوصف تحت الفيديو ده، وإن شاء الله بإذن الله رب العالمين آخر شخص كتب تعليق وشاهد الفيديو هو اللي هيكون من حظه ومن نصيبه بإذن الله رب العالمين شهر أو يوم أو أسبوع. بالنسبة للشهر هيكون رقية شرعية، بالنسبة للأسبوع ممكن يكون كشف وبرنامج رقية شرعية أسبوعي للعين، وبالنسبة لليوم أكيد هيبقى تفسير أحلام. فيلا عايزين كلنا نتنافس ونشوف هنعمل إيه، ويا رب المسابقة دي تعجبكم وتنال رضاكم والكل يشترك فيها، وبحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل ما أقفل معلش عايزة أذكركم إنه هتفضلوا تعملوا تعليقات، يعني خلي بالك ما تحطيش التعليق بتاعك وتسكتي، لأنه ممكن حد يجي بعدك ويحط التعليق. انت كمان أيها الأخ، أي حد حابب يدخل المسابقة أهلا وسهلا بيه، بس بشرط طبعا إنه ممنوع الغش، بمعنى إنه مفيش حد يدخل من أكتر من أكاونت ويكتب التعليقات علشان يفوز بأي بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فهب لنا من لدنك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والحلقة الثانية من رموز قد تكون أو لا تكون. ليه يا جماعة بقول رموز قد تكون أو لا تكون؟ لأنه انتوا عارفين أي حد بيتابع عندي القناة، أنا لا أؤمن بأنه في حاجة معينة تدل على حاجة معينة في الحلم. يعني اللي أنا بعمله دلوقتي، طب امال الفيديو اللي انت بتنزليه ده ليه؟ أنا بقول ركزوا معايا، حاجات معينة، احتمالات لأمور معينة غالبا، لكن كرمز بقى مش عارفة البطة والفرخة والكلام ده كله لا، أنا ماليش في الرموز دي، ولكن أنا بنزل الحاجات اللي بكون حاسة إنه فعلا في أغلب الأحيان قد تصدق، وخصوصا لما بيكون في موضوع الرقية الشرعية، بما إنه أنا أساسا دارسة أو باحثة في مجال الرقية الشرعية. تعالوا نخش في الموضوع على طول. النهاردة حابة إن أنا أتكلم معاكم في شوية حيوانات كده. الحيوانات دي لما نشوفهم بيكون في دلالة على بعض الأمور. أنا سأذكر البعض وأؤكد لا يطبق أحد على نفسه أي احتمال من الاحتمالات، بل المفسر هو الذي يحدد بحسب الحالة وبحسب المنظومة الكاملة اللي بيجي في سياقها الرمز. تمام؟ لكن الشخص نفسه، عشان بس مش كل واحد بقى يسمع الفيديو فلما مثلا يحلم بكذا يجي بقى يشوف الفيديو ويقول يبقى انا لا يا حبايبي، انتم المفسر هو اللي بيحدد بناء على السياق اللي في الحلم، او اساسا ممكن يكون الحلم اضغاث احلام فما يبقاش له اي معنى، فما نروحش احنا نفسره على نفسنا وعلى مزاجنا وبعدين يحصل لنا حاجة وحشة، لانه سيدنا النبي قال بشروا ولا تنفروا. طيب الحيوان الاول هو التعبان او الثعبان. الثعبان هذا من احتمالاته، او لما نشوفه يتكرر معانا في الحلم، اذا الثعبان عضنا بيكون في طبعا انا كمفسرة بسأل الشخص اللي قدامي على وصف الثعبان. تمام؟ ممكن من خلال الوصف ومن خلال سياق الحلم يكون في احتمال من الآتي. اول شيء انه في سحر. خلاص، اول حاجة انه في سحر،
خلاص. فالحلم بيتكرر انه في تعبان، والتعبان شكله معين وجا وعمل حاجات معينة، والحلم بقى يعني كما يعني انتم بتحلموا او احنا بنحلم او العالم بيحلم او الناس كلها بتحلم حسب سياق الحلم. خلاص. فبيكون قد يكون انه في سحر، ده الاحتمال الاول. غالبا بيكون الثعبان لونه غير اللون الاصفر، يعني مش لونه أصفر أو مش لونه أبيض. طب إذا الثعبان لونه أبيض أو لونه أصفر مثلا، اللونين دول أنا ما بحسش قوي إنهم ممكن يكونوا جن إلا في حالات معينة بقول لكم عليها حسب سياق الحلم. لكن الاحتمالات اللي بتكون في اللونين دول إنه ممكن يكون ده عدو من البشر، وممكن يكون ده حد أصابنا بالعين، وممكن إن أنا أوصف لكم الشخص بناء على وصفكم لنوع الثعبان وشكله بالتفصيل إذا كنتم تتذكروا. بتذكر إنه كان في أخت فسرت عندي حلم وحكت لي وأنا سألتها تقدري توصفي لي الحية أو الثعبان اللي أنت شفتيها، وبناء عليه أنا حددت لها الشخصية اللي سحرتها، والعلم عند الله، وطلعت فعلا موجودة في حياتهم وأنا ما كنتش أعرف. تمام. ده الاحتمال او الاحتمالات اللي هي الثعبان. ان هو كان في اخت حلمت مره بثعبان وقلت لها هتتخطبي، وعليكم السلام، فانا قلت لها هتتخطبي، فكان ده يعني مش دل يا جماعه ان كل مره نشوف التعبان تبقى حاجه وحشه، لا، كان في اخت شافته وانا قلت لها الحلم بشاره بخطبه، وفعلا هي اتخطبت. فمش كل الثعابين ممكن تكون شر، ممكن يكون ليها خير، ممكن يكون ليها الشر. الرمز الثاني اللي هو الذئب. الذئب برضو يا جماعة ممكن يكون رمز للخير وممكن يكون رمز للشر. هتقولوا لي ازاي؟ عايزة اقول لكم ان ممكن تسمعوا مني كلام اول مرة تسمعوه وتستغربوا عليه جدا. الثعبان، وطبعا انا عارفة كويس جدا انه في ناس بتتابعني في الخفاء كده وبياخدوا الكلام ويقولوه في اماكن تانية، مفيش مشكلة، يعني صدقة مني ليهم او هدية يعني. الذئب ممكن يكون خير، بس انا مش هقول احتمالات الخير علشان تيجوا تفسروا معايا في البث المباشر، لكن احتمالات اللي مش حلوة ممكن انه يكون يا اما صديق غادر او شخص طامع في الانسان، او لا قدر الله نوع من انواع الجن، او حد يعني بيعرفنا علشان مصلحة لكن هو غير محبوب في اغلب الاوقات، وقد يكون محبوب في بعض الاوقات الغريبة او القليلة جدا حسب سياق الحلم. زي ما قلنا انه ممكن يكون خاطب، واحد جاي يخطب، لانه الذئب يا جماعة من مواصفاته انه مخلص لزوجته جدا، خلاص، ولو ماتت مش بتجوز تاني. طيب كمان القرد، ممكن يكون القرد ده نوع من انواع الجن، اللي هو الجن السفيه، او الجن الجن اللي هو ممكن يكون جن يعني سفيه، اللي هو يا جماعة عقلهم ما بيبقوش سوي قوي، يعني جن بس هتحسوا ان هو مش جن اللي هو زي عندنا كده، في واحد عاقل واحد مش عاقل، واحد مثلا عقله موزون واحد عقله مش موزون كده يعني. خلاص. قد يكون كمان القرد كمان ممكن يكون شخص حوالينا، الشخص ده منتفع وغير مسؤول وعنده همجية شوية في التصرفات. حسب سياق الحلم بقى نقدر نحدد ايه دور الشخص ده في حياتنا او بيعمل لنا ايه، ده بنحدده حسب سياق الحلم. كمان يا جماعة التمساح ده يعني بيكون دليل على انه غالبا انه في شخص حوالينا احنا مش قادرين ان احنا نمسكه، معنى بيقولوا ايه، مش محدش عارف راسه من رجليه او محدش عارف. يعني التمساح ده غالبا برضو ممكن انه هو هل في احتمالات التمساح ده يبقى خير؟ برضو قلنا انه كل شيء زي ما يبقى خير زي ما يبقى شر. انا برفض فكرة الرموز، انا دايما بقول ان كل حلم حسب السياق، ولكن التمساح
إذا كان الحلم قليل، مثلا مثل حد حلم إنه تمساح أكله أو تمساح عضه، أو مثلا إنه التقى بتمساح أو دخل تمساح بيته، فمثلا يعني إنه الحلم بسيط قوي، هو الحلم عبارة عن تمساح وشخص. لكن إذا كان الحلم طويل أو مثلا في أحداث، فبناء عليها نقدر نحدد إيه هو التمساح وليه جه في الحلم. لكن لما يكون الحلم قصير زي ما قلنا كده، بناء يعني كلمة ونص كده زي ما أنا قلت، شاف تمساح دخل بيته كلام من ده معناه إنه في شخص ليس فيه أي منفعة، ينتظر لنا الوقت المناسب لينقض علينا، أو إنه يعني ياخد مننا حاجات، أو مثلا إنه يمثل علينا أو يقتلنا أو يعمل فينا حاجة مش كويسة خالص. أو مثلا امرأة أو رجل خادع أو خاين، لا يؤمن على لا على دين ولا على نفس ولا على مال ولا أي شيء. كمان يا جماعة من الرموز اللي ممكن تكون معناها في الأحلام القطة أو القطة أو البسة أو البسينة زي ما بيقولوا في سوريا وفي بلاد الشام، بيقولوا بسينة تقريبا، مش عارفة أنا قلتها كده صح ولا لأ. أو الهرة، أنا مش عارفة بقى في بلاد المغرب والجزائر بتقولوا عليها إيه. الكات. خلاص. القطة في غالب الأحوال أكيد بتبقى حلوة، لكن في بعض الأحوال طبعا ما بتكونش حلوة حسب سياق الحلم. ولكن أغلب يعني ممكن القطة مثلا نسميها إنها ممكن أحيانا إنها تكون امرأة مسكينة، وممكن أحيانا تكون امرأة غير مرباه بطريقة سوية، وممكن أحيانا تكون امرأة سائلة الناس وتستغل حاجتهم، ولا يعني ولا تذكر لهم جميل، ولا يعني أحيانا. فإحنا قلنا أحيانا خير أحيانا شر زي ما قلنا كده، يعني بناء على الأحلام أو بناء على سياق الحلم إحنا بنقدر نحدد إيه هي بالضبط إيه موقعها من الإعراب في الحلم، اللي هي القطة أو الهرة. كمان يا جماعة الكلب ده مهم جدا. الكلب أحيانا بيكون شيطان، وده لأنه سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم قال الكلب الأسود شيطان. فلو أنا حلمت أن كلب عضني أو أنا شفت أنه كلب عضني، ممكن يكون بناء على سياق الحلم نقدر نعرف هل هذا جن. أحيانا كتيرة بيكون ده معناه أنه في جن مصيب الإنسان، وأحيانا تانية ممكن يكون صديق غادر أو غير وفي، لأنه الكلب هو أوفى الحيوانات. أحيانا ممكن يكون الكلب ده إنسان مخلص لينا جدا وبيحمينا من حاجات كتير. أحيانا يكون الكلب ده شخص طيب ولكنه ذو أفعال قبيحة لا يستطيع تغيرها. يعني زي ما قلنا بناء على يعني وجود الكلب في الحلم أو منظومة الحلم المتكاملة نقدر إن احنا نحدد هو الكلب موقعه إيه في الإعراب، أو القصة بتاعة الحلم بتقول إنه تفسير الحلم إيه. كمان يا جماعة من الحاجات اللي إذا شفناها في الحلم كمان زي الأسد، أحيانا بيكون الأسد ده خير، وهو إنه هو شخص يحمي الناس، وشخص إنه بيحميني، وأحيانا ممكن يكون نوع من فصيلة الجن برضو، وأحيانا يكون إنه هو رمز للرجل الكسول الذي لا يعمل ويعتمد على زوجته ولا يهتم ولا يكترث بأفعالها، كأن يكون ديوث والعياذ بالله من هذا الأمر. فبناء على منظومة الرؤية برضو وحالة الشخص وبياناته نقدر ان احنا نحدد. انا مش عايزة اطول عليكم الفيديو اكتر من كده، بتمنى يكون فاتكم. ما تنسوش انكم تعملوا اللايك والشير، وما تنسوش انكم تحطوا لي رأيكم تحت الفيديو، وما تنسوش كمان تحضروا البث المباشر معايا يوميا، وما تنسوش المسابقة اللي انا بإذن الله رب العالمين اعلنت عنها. ولكن يا جماعة علشان بس تبقوا فاهمين، المسابقة هي لتفسير الأحلام على الخاص، ولكن ليست للرقية الشرعية. أنا بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.